وقفنا في الفيديو اللي فات لحد هنا، وقلنا في الفيديو اللي فات ان احنا هنتعرف على شكل جديد هنعمله، وهيكون اول شكل جوه البرنامج بلندر. نيجي نمسح الشكل العجيب اللي احنا عملناه ده وندوس اكس بعدين ديليت. من شيفت ايه هحط برضو هو نفس المكعب، يعني مفيش اي شكل جديد ومفيش اي حاجات جديدة، هي كلها حاجات بسيطة بس بتفرق فيها. هنيجي بقى عند المصنع اللي انا بقولكوا عليه ده اللي هو الايديت مود، او من زرار التاب. لو تفتكروا في اوائل المحاضرات كان عندنا حاجة اسمها السكيل. انا جبت شكل المكعب العادي اللي عندي، باجي في محور الزد بصغرها بالشكل ده، وباجي في محور الواي بطولها بالشكل ده، وبس كده. هاجي عند الموف تول واروح عند محور الزد طولها فوق كده شوية، خليها عالية. اتوقع انكم ممكن تبدأوا دلوقتي تلاحظوا ايه هي الاشكال اللي احنا ممكن نعملها. طيب هنيجي بقى من تحت كده عند الفيس اللي تحت ده، هاجي عند حاجة اسمها الانسيت فيسز اللي احنا اتعرفنا عليها، اللي بتعمل لي من مكعب تاني، هصغرها بالشكل ده. وهاجي عند الاكسترود برضو اللي اتعرفنا عليها وبنزل حاجة بالشكل ده، ودي بقت عندي اول ترابيزة. هي ترابيزة بسيطة جدا بس ظهرت لي شكل من السكيل ومن الموف تول والاكسترود والانسيت، طلعت لي الشكل ده. انتوا مش متخيلين قد ايه الادوات بتبان ان هي بسيطة بس ممكن تعمل اشكال تانية مختلفة كتير. ده بقى اللي هيخلينا نتعرف على حاجة جديدة وهي اسمها الماتيريال، او من اسمها الخامة. ان انا ازاي اخلي من الشكل المصمت ده، الشكل السادة، لحاجة مليانة الوان يعني اللون اللي انتوا تحبوه. وده هيخلينا ان احنا نيجي عند اليمين كده، شايفين الكورة اللي تحت دي؟ باجي ادوس عند حاجة اسمها نيو، بس قبل ما ادوس عليها هطلع بره الايديت مود واروح عند الاوبجكت مود واروح من النيو. استنى شوية بس عقبال ما تحمل لي. مش بتظهر اي حاجة خالص. هاجي من فوق. من فوق بقى عندي 4 دواير. الدايرة الأولى بتكون عندي حاجة عبارة عن خطوط بس. الدايرة التانية اللي هي السوليد، الشكل اللي احنا بنتعلم عليه. والدايرة اللي قبل الأخيرة هي اسمها الماتيريال بريفيو أو الشيدنج، زي ما انتم شايفين هي بقت لونها أبيض. والشكل الأخير هو حاجة اسمها الريندر. لو جهازكم مش يعني بسيط متواضع شوية، أو انتوا حاسين ان المراوح بتاعته ممكن تعطل في النص، فبلاش تستخدموا الدايرة دي هنخليها في الأخير. بس احنا دلوقتي هنشرح على الجزء ده. زي ما انتم شايفين هي بقت لونها ابيض. الابيض هو الحاجه الطبيعيه اللي موجوده جوه برنامج بلندر، فهنيجي من هنا ونخلي لونها زي ما انتم تحبوا. انا مثلا بحب اللون الاخضر، وبقت عندي بالشكل ده. هاجي ادوس 0 من الكيبورد. الكاميرا طالعه بزاويه غريبه جدا فانا بحددها، وبدوس حرف الجي وبقت عندي بالشكل ده. يا رب الفيديو ما يكونش طويل عليكم، وان شاء الله واحده واحده نتعرف فيه على الادوات اللي باقيه عندي في الايديت مود. وان شاء الله تكونوا استفدتوا حاجه النهارده. اشوفكم في الفيديو اللي جاي.